قناة أجيال الهدى تقدم التوحيد. الأميرة المغرورة، الجزء الثاني. فأفاق حسن من نومه مذعوراً مرتبكاً، وحينما راجع كلمات الشيخ ارتعش جسده واصطكت ركبتاه، ثم قال محدثاً نفسه: ما علي لو جربت حظي وقمت بكل ما قاله لي هذا الشيخ؟ لن أخسر شيئا على أي حال. وقام من فوره ودار حول القصر 3 مرات مردداً الكلمات التي لقنه إياها الشيخ، وما إن أتم العمل حتى فتح الباب ودخل إلى قاعة واسعة جداً، ورأى كرسياً ضخماً من ذهب خالص ومرصع بالجواهر. مشى إليه وصعد عليه بواسطة درجات موضوعة أمامه. جلس وهو يرتجف ويهتز من فرط السعادة والخوف معا. لم يكن من الصعب عليه التأمل في هذا الكون وعظمته التي تدل على عظمة صانعه، وليس أحب إليه من التفكير بالخالق سبحانه جل وعلا، وهو الذي قضى عمره لا يفتأ يذكر الله ويتعشق عظمته من خلال ما خلق وقدر وهدى وأنعم. ثم بدأ يحدث نفسه: ليس أسهل علي من أن أشرح التوحيد. إن الله خلق هذا الكون وأوجد الوجود بنظام دقيق وجعله يخضع لسيطرته، وهو يديره بدقة متناهية. كل ما في الكون مرتبط ارتباطا كليا بخالقه الواحد، يخضع لمشيئته ويسير بأمره. وأن هذا النظام الواحد وهذا الوجود الموحد والتآلف بين كل أجزائه والترابط بين مكوناته يشير لي بكل وضوح أن الذي خلقه وصنعه واحد لا يشاركه في الألوهية والربوبية أحد. وكل ما في هذا الكون يشير إلى وجوب التوحيد وأن الله واحد أحد، وكذلك يدل ويحتم على أن لا حاجة لوجود خالق آخر، وأنه لو كان هناك إله آخر لظهرت أفعاله وبانت آثاره كما جاء في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم، لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. بسم الله الرحمن الرحيم، ولعلى بعضهم على بعض. صدق الله العلي العظيم. وما من أحد لا يعلم أن خللاً صغيراً يحدث لهذا الكون يؤدي إلى انعدام الحياة وفناء الوجود، فمن المستحيل أن يكون لهذا الوجود إلا خالق واحد لا يشاركه أحد في الربوبية. توقف حسن عن محادثة نفسه وهو يعجب لأمره، من أين حصل على كل هذه المعلومات وهو لم يكن يعرفها من قبل؟ لم يكن يعرف سوى أن التوحيد من أصول العقيدة وله أهمية كبيرة، فهو كجذع الشجرة، وبقية أصول الدين كالأغصان التي تتفرع عنها. وبينما هو فرح ومسرور بما توصل إليه، أحس أنه يتحرك، فنظر حوله ليجد أن الكرسي يمشي به كأن له عجلات صغيرة. سار به الكرسي حتى خرج من القاعة ودخل دهليزاً طويلاً ومظلماً،
ثم انتهى الدهليز إلى فسحة كبيرة، وفي وسط الفسحة بركة ماء مصنوعة من الرخام. توقف الكرسي أمام البركة، وحسن جالس عليه ينظر بذهول، فخرجت من الماء سمكة زاهية الألوان. نظرت إلى حسن وهي تبتسم، ثم قالت له: اطلب حاجتك. تعجب حسن لهذه السمكة التي تتكلم، وقال: أريد دواء يشفي الأميرة. دخلت السمكة في فتحة موجودة في الرخام، وغابت مدة خالها حسن دهرا، ثم عادت تحمل في فمها عشبا بحريا، وضعته بالقرب من حافة البركة. خذ هذا العشب وضعه في الماء يغلي، واطلب من الأميرة أن تشرب منه، فإذا شفيت بإذن الله فاسألها بماذا كانت تفكر حين لدغتها البعوضة. قفز الشاب عن الكرسي وأخذ العشب وشكر السمكة، ولم يتوقف عن الركض إلا عند قصر الأميرة، فأوقفه الحرس ومنعوه من الدخول، فانتظر حتى تهدأ أنفاسه وقال لهم: عندي الدواء الذي يشفي الأميرة إن شاء الله. سخروا منه ومن ثيابه الرثة، وأرادوا أن يمنعوه من الدخول، لو لم يتذكروا أوامر الملك التي تقضي بالسماح لأي كان بالدخول إن كان يريد شفاء الأميرة. دخل حسن إلى القصر، وفي غرفة الأميرة وضع العشب في ماء تغلي وسقاها منه. انتظر حسن ومعه بعض الأمراء، والأميرات يترقبن وهن يائسات، فلن تكون حال هذا الشاب الفقير أفضل من حال غيره. مضت ساعة كاملة، وقلب حسن يزداد خفقاناً كلما مر الوقت. ثم حركت الأميرة شفتيها وتمتمت بكلام غير واضح، وبعد قليل فتحت عينيها الجميلتين، فصرخ السلطان من شدة الفرح، وهوى حسن إلى الأرض ساجداً لله. خلال ساعات أخذت البثور والحبوب في وجه الأميرة تزول شيئاً فشيئاً، حتى عاد وجهها إلى جماله الرائع. وفي اليوم الثاني انتصبت واقفة على سريرها غير مصدقة أنها شفيت تماماً. احتضنها السلطان وقبلها وهو يقول: انظري يا ابنتي، هذا هو الشاب الذي قدم لك الدواء. تقدم حسن نحو الأميرة، فنظرت إليه نظرات كلها شكر وامتنان وحب، فسألها حسن: بماذا كنت تفكرين أيتها الأميرة حينما لدغتك البعوضة؟ وبمجرد أن سمعت الأميرة سؤال حسن حتى خفضت رأسها إلى الأرض وهي ترتجف والدموع تنهمر من عينيها، وقالت: لن أستطيع أن أجيبك. فقال حسن: يجب أن تجيبيني على سؤالي، وإلا لن تشفي تماما. فقالت الأميرة وصوتها يرتعش وكل جسدها يهتز: كنت أقول لنفسي أنني عندما أصبح ملكة سوف أجعل الناس يعبدونني، فجاءت البعوضة وفعلت بي ما فعلت، فأعوذ بالله من شر تلك الفكرة الشريرة. إن كلمة التوحيد هي ديننا، ولذلك يسمى الإسلام دين التوحيد. ولو أن الناس جميعا آمنوا بوحدانية الخالق وعملوا في حياتهم بهذا الإيمان، وجعلوا كلمة لا إله إلا الله المبدأ لحياتهم. لم تستطع الأميرة أن تكمل، وأجهشت بالبكاء الشديد،
وبعد أن استردت أنفاسها وهدأت قليلاً قالت: لو أن البشر اتخذوا من التوحيد نهجا يسيرون على تعاليمه لعمت السعادة وانتشرت الفضائل واختفت الرذائل ولم يعرف الشقاء في حياتنا. وأنهت كلامها بالآية: بسم الله الرحمن الرحيم، رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا، صدق الله العلي العظيم. صفق الملك مزهوا بالفرح وقال لهما: سوف تصبحان أروع وأعظم أمير وأميرة. ها قم يا ولدي لتغتسل وتلبس ثيابا تليق بالأمير، وسيكون زواجك من الأميرة هذه الليلة. ذهب حسن ليغتسل ولسانه يردد: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ويقول: أحمدك يا رب على ما أنعمت به علي وما وفقتني إليه من الإيمان بك.